الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم sablé Bounty، donc sablé ب noix de coco، Nestlé et tout. عندنا واحد la crème، واش نقول لكم. Donc انا هنا la pâte sablée كنت درتها معكم déjà. Alors هادوما les cigares هادوما، ولا تقدروا ديروا سابلي مدور normal. Donc هادي راح نخلي لكم le lien في la boîte description. Donc voilà، قلنا هنا la pâte sablée درتها لكم déjà، بعد نخلي لكم le lien. وهنا pour la crème واش عندي؟ عندي 125 غرام تاع مارغرين، وعندي هنايا ما درتش بزاف السكر، يعني انا تحكمت في السكر كيما نحب. درت 4 مغارف تاع sucre glace. Donc هنا عندي 4 مغارف تاع sucre glace، 125 غرام مارغرين، وهنايا عندي noix de coco. Donc هنا عندي 100 غرام تاع noix de coco، وهنا عندي Nestlé. هنا Nestlé كما راكم تشوفوا ماشي طايب، يعني بيض حليب le lait concentré، voilà. Donc هدايا تتحكموا فيه كيما تحبوا، الكمية تاع هذا تتحكموا فيه كيما تحبوا. الا كنتو تحبوه كيما انا راح ديروه كامل، ولا كنتو ما تحبوش ديروه غير شوية. Donc نجوزو la préparation تاع la crème. راح نخلط مليح، راح نضرب مليح la margarine تاعي مع le sucre glace. Donc راح نخليهم حتى يولوا لي خليط متجانس وراح يطلع لكم مليح. Alors هنا بعد ما تخلطت لي مليح، شوفوا كيفاش ولات لي بيضة، راح نقص la vitesse ونبدا نزيد هذاك le lait concentré اللي عندي. Donc هنا نبدا نزيد فيه بالعقل. ونخليها تتطرب. هنا قلت لكم الكمية نتوما تتحكموا فيها كما تحبوا. راح نزيد شوية، راح انا bon راح نروح دوكا à peu près واحد 5 مغارف هكذا كبار. Voilà، ونشوف la texture تاع la crème تاعي. انا شوفوا بعد ما دخلت لي مليح، toujours نقص la vitesse ونزيد الكمية تاع ال noix de coco اللي عندي. Donc هذه الكمية هي اللي راح تحكم لي la crème، ونخليها تدور شوية. Voilà، واحد الروايح راهم يطلعوا، واش نقول لكم، oh là là، j'adore. Alors دوكا نجوزو نعمرو sablé Bounty تاعنا. Donc نحكم سيكار واحد ولا سابلي واحد. قلنا هاد la crème تقدروا ديروها في سابلي مدور normal. Donc نعمر ونزيد نعمر هكذا منا ومنا ونسقم بهدايا ونحطها تبرد شوية. Après راح نغلاسيها. Donc voilà، راح نزيد معكم واحدة اخرى هكذا باش تشوفوا مليح. Voilà، شوف هكذا، hop، ونزيد منا، hop، voilà. ونجيب la spatule تاعي ولا موس ولا نتوما واش. هاد la crème بزاف بزاف خفيفة هايلة. Donc انا راح نكلاسيهم كامل. Après نجوزو نوجدو الشوكولا تاعنا، راح ندوبها ونزيد لها 2 مغارف كبار تاع الزيت. Après نجوزو نكلاسيو les Bounty تاعنا. Alors هنا عندي كمية تاع الشوكولا كنت زدت لها 2 مغارف كبار تاع الزيت، وعندي les cigares تاوعي كنت دايرتهم في فريجيدير باش هذيك la crème تبرد. Donc هنا نجوز نكلاسيهم. راح نكلاسيهم chocolat blanc، وانتم الا حبيتو ديروا n'importe quel chocolat au lait ولا noir ولا تقدروا ديروا. انا حنا نكلاسيهم blanc ومن بعد ندير noix de coco في les côtés. هكذا نقطرها مليح ومن بعد راح ندير لها noix de coco من les côtés. هنا تحبوا ديروا يعني تكريو noix de coco تاعكم، تقدروا تكريوه هنا. J'espère ونكمل نكلاسي بهاد الطريقة. Voilà، دوكا راح نكمل نكلاسيهم كامل هكذا، ومن بعد راح ندير لهم خطوط بال chocolat au lait. Voilà، انا راح نكمل نكلاسيهم ومن بعد راح نعاود نوري لكم le résultat. Et voilà mes amis، le gâteau تاعي راهو واجد، بزاف بزاف هايل وبزاف بنين. واش نقول لكم، ما جيت نكمل ما خلاونيش même pas نكملو tellement بنين. Alors bon، نوريكم برك la crème كيفاش تكون من الداخل. Donc voilà، شوفوا la crème كيفاش دايرة من الداخل وشوفوا le gâteau كيفاش يجي طري. Donc voilà، شوفوا كيفاش يتقسم وحده. انا ما بقى لي غير نقول لكم ما تنساونيش ب les commentaires وب les j'aime تاعكم، وربي ان شاء الله كما قال يتقبل منا الصيام والقيام et tout. انا نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في روحتكم، و à la prochaine vidéo ان شاء الله. Bye bye.